مساء الخير. حقيقة قلنا قبل رمضان نقول لكم كل عام وانتم بخير، رمضان كريم علينا. صار لنا 20 سنة متتالية وياكم. اليوم حبيت اقول لكل العراقيين والمتابعين صفحتي والعوائل العراقية والمهجرة، عندنا حصص تموينية ان شاء الله حنوزعها الاسبوع القادم. باكر حوزع لحم العوائلنا العراقية، اللي موجودة حياخذون واللي مسجلين ايضا حياخذون. حقيقة المتبرع طلب الصائمون لشهر رمضان الحصص التموينية، أنا ما فرق، ولكن هسه نوزع للصايمين وبعدين من غير طوائف على راسي كلكم تاخذون، ولكن حاليا نوزع للصائمين عوائلنا العراقية، وكلكم خير وبركة. انتظروا من عندنا تليفون وخلوا ارقامكم وعدد العائلة والاسماء، وتحياتي لكم وكل عام وانتم بخير.